لو عندك شغف بالتصميم وبتحب تعدل على الصور وعايز تتعلم التصميم او الجرافيك ديزاين وفي نفس الوقت عايز تعمل ارباح من التصميمات، يبقى الفيديو ده ليك. اول حاجه لازم تعرفها يعني ايه جرافيك ديزاين. جرافيك ديزاين ببساطه ان انت بتقدر تعمل تصميمات زي مثلا تصميمات سوشيال ميديا، زي البانرات اللي احنا بنشوفها في الشارع، زي مثلا غلاف كتاب او كروت شخصيه. كل دي تصميمات او بتندرج تحت اسم الجرافيك ديزاين. وطبعا مع الانتشار الكبير للبيع اونلاين، الناس بدات تعرض منتجاتها كتيره على السوشيال ميديا، بدات تحتاج مصممين او جرافيك ديزاين علشان يبداوا يعرضوا المنتجات بتاعتهم بطريقه كويسه وبطريقه تجذب العملاء. نيجي بقى للمهم، ايه هي الادوات اللي انا هستخدمها علشان اقدر احقق ارباح وانا بتعلم، وايه هي الادوات اللي انا هستخدمها عشان ابقى جرافيك ديزاين محترف. نيجي للادوات المجانيه اللي هقدر اعمل منها ارباح وانا بتعلم، وكمان هتساعدك في انشاء التصميمات بطريقه سهله واحترافيه. نيجي لاول موقع معانا هو كانفا. طبعا كلنا عارفين الموقع ده، ويعتبر من افضل المواقع المجانيه اللي بتوفر لينا تصميمات وقوالب جاهزه نقدر ان احنا نعدل عليها ونعمل لوجوهات عليه. طبعا الموقع ده بيوفر عدد كبير جدا، عدد ضخم جدا من القوالب المجانيه والتصميمات المجانيه. تقدر ان انت تاخد اي تصميم منهم وتقدر ان انت تغير بس الاسم، بيبدا يعمل لك هو التصميم. وكمان دلوقتي عملوا فيه خاصيه جديده وهي دمج الذكاء الاصطناعي، يقدر يساعدك في التصميمات زي مثلا شات جي بي تي. تقدر ان انت جوه الموقع تكتب له الصور او مثلا تفاصيل الصور اللي انت عايزها، يبدا يظهرها لك بكل سهوله، وده هيساعدك جدا في التصميمات بتاعتك، وتقدر ان انت تعمل ارباح من خلال الموقع ده. تاني اداه معانا او تاني موقع معانا فوتوبيا. طبعا الموقع ده عامل زي الفوتوشوب بالظبط، نفس الادوات ونفس كل حاجه تقريبا، يعني هو نسخه بس اونلاين تقدر تعمل عليه تصميمات وانت بتتعلم. كمان سهل في التعامل عن فوتوشوب شويه. طبعا في مواقع كتير وفي برامج كتير، بس دول اشهر مواقع تقدر تستخدمهم في الاول. وطبعا لو انت عايز مواقع تانية او برامج تانية تقدر تكتب لي في التعليقات ونشارك مع بعض فيديو كامل في كل المواقع المجانية اللي تقدر تصمم عليها. نيجي بقى الخطوة الأهم في الفيديو، ازاي اقدر ابيع شغلي. اول حاجة لازم تعمل بورتفوليو من التصميمات بتاعتك. البورتفوليو ده ان يبقى عندك فولدر كامل كده فيه تصميمات من افكارك انت او من دماغك انت، يعني ما تقلدش. يعني تعمل تغذية بصرية، مثلا تخش على بنترست او جوجل وتبدأ تعمل تغذية بصرية لفكرة انت عايز تنفذها، فتبحث عنها وتبدأ تشوف الافكار وتبدأ تجمع من كل الصور دي فكرة في دماغك ما تكونش اتنفذت قبل كده. المهم في الموضوع ان انت تقدر تبتكر فكرة من دماغك، لان هو الجرافيك ديزاين يعني ان انت تقدر تطلع حاجة من دماغك ما تكونش اتعملت قبل كده. من الاخر ما ينفعش ان انت تقلد نفس التصميم بتاع اي حد تاني، لان ده غلط جدا ومش هتعرف ان انت تبيع الشغل بتاعك. نيجي بقى للخطوة المهمة، انا هعرض شغلي فين او هبيع شغلي ازاي. اول حاجة هتعرض عليها شغلك هي موقع خمسات. الموقع ده من افضل واسهل المواقع اللي هتقدر تستخدمها، لان كل حاجة فيه واضحة وبالعربي. هتبدأ ان انت تعمل حساب عليه وترفع عليه شغلك، وبعد كده هتبدأ تكتب سعر الخدمة بتاعتك وتبدأ تكتب تفاصيل التصميم. التصميم ده انت هتسلمه في قد ايه وهتسلمه للعميل بصيغة ايه، وكل التفاصيل دي هتكتبها تحت التصميم. وطبعا لو حابين ان احنا نعمل فيديو طريقة رفع التصميمات على موقع خمسات بالتفاصيل، اكتب لي في التعليقات ونعمل فيديو كامل فيه كل التفاصيل. تاني موقع معانا هو موقع كفيل. طبعا الموقع ده لسه جديد، وكمان الموقع ده عربي، فعامل زي موقع خمسات بالظبط. هتقدر ان انت برضو ترفع عليه التصميمات بتاعتك وتكتب عليه الخدمة وتكتب عليه التفاصيل زي موقع خمسات بالظبط. تالت موقع معانا هو موقع ابورك. طبعا كلنا عارفين موقع ابورك من افضل واقوى المواقع دلوقتي في الفريلانس. برضه نفس الكلام، هتقدر ان انت ترفع عليه التصميمات بتاعتك وتسعرها وتكتب التفاصيل. وطبعا زي ما قلت لكم، لو انتوا حابين نعمل فيديوهات عن المواقع دي مفيش مشكله، اكتبوا لي في التعليقات الموقع اللي انتوا عايزيني اشرحه ونبدا ان احنا نعمل عليه فيديو كامل فيه كل التفاصيل. نصيحتي ليك بقى في البدايه لما تيجي تعرض شغلك على المواقع دي، ما تعليش في السعر بتاعك. يعني مثلا هو معظم المواقع دلوقتي بتبدا تسعير من $5، فانت مثلا انت لسه في الاول وعامل تصميمات تروح رافع السعر مثلا ل $10 20 15، لا، خليك في الاول $5 لحد لما الدنيا تبدا تمشي معاك واحده واحده، وابدا اعلي في التصميمات مره 5، بعد كده خليها 10، بعد كده 20، لحد ما توصل لرقم كويس تقدر تعمل منه ارباح كويسه. نيجي بقى للادوات
المهمة اللي هتخلّيني graphic design محترف، تقدر تتعلّم الحاجات دي وأنت شغّال برضه وبتعمل أرباح زي ما قُلنا في المواقع المجانية زي canva والحاجات دي، علشان تبقى graphic design محترف وتبقى تمام في كل حاجة وتعرف تعمل أي تصميم، لازم تتعلّم 3 برامج photoshop، illustrator وInDesign. ال3 برامج دول لو أنت اتعلّمتهم هتقدر تعمل أي تصميم أنت عايزه. طبعًا الphotoshop إحنا عارفين إن هو تقدر تعمل عليه كل حاجة، تقدر تعدّل عليه على كل حاجة. illustrator حلو بقى في إن أنت بتقدر تطلّع فكرة وترسمها أو تشِف كمان رسمة، يعني ممكن يبقى عندك sketch تبدأ ترسم اللوجو اللي أنت عايزه، ممكن تاخد من اللوجو ده صورة أو scanner على الكمبيوتر وتبدأ إن أنت تشِف اللوجو ده عن طريق الillustrator. طبعًا الillustrator هو اللي بيعمل الموضوع ده. الInDesign بقى تقدر تعمل عليه بقى البروشور، المجلات، الحاجات دي كلّها. ال3 برامج دول مهمين جدًا لازم تتعلّمهم، وطبعًا اليوتيوب مليان كورسات عن البرامج دي، تخش تتعلم البرامج دي واحدة واحدة، ومع الوقت هتلاقي نفسك بقيت محترف وتقدر تعمل تصميمات احترافية، وتبدأ بترفع على المواقع دي وتحقق أرباح كويسة. وبس كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. طبعًا لو عندك أي استفسار اكتبه لي في التعليقات ونبدأ نعمل فيديو نشرح فيه كل حاجة بالتفصيل، لو في أي حاجة واقفة قدامك برضه اعمل لي كومنت وهابدأ أرد عليك. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو عجبك بقى الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس وتعمل لايك للفيديو، واشوفكم الفيديو الجاي. سلام.